سلام البنات، كي راكم غاية؟ لاباس الحمد لله. هذه القرده اللي نقصناها نتاع المخدة البنات، غادي نعاود نخيط معكم ان شاء الله les draps، نعاود نخيطو drap housse البنات. نبداو على بركة الله البنات. عندنا الطول 106 البنات، الطول 106، العرض 86 البنات. نخيطو كيما هكذا، نديرو لها عطفه، جوج عطفات البنات من هنايا كامل، نديرو عليها سير البنات من على الطول على العرض على كلش البنات. ندير لها العطفه ونعاود نرجع معكم نوريكم كيفاش نكملو. هنايا normalement مشي نوريكم بحال العفسة، بصح معليش غلطت لهنا خيطتها لبرا البنات. الجهة اللي باش ديروا عليها ال galon خيطوها هكا لداخل وديروا عليها ال galon كيما هكا البنات، باش الخياطة تجي ما بايناش. بصح ماشي مشكل، انايا خيطتها هكا هكا، نلصقوا ال galon هكا في الطرف. نصور كيما هكا، خيطه كيما هكا مع الطرف الطرف البنات. غادي ندير غير الجهة الفوقانيه باش تبان. البنات كما شفتوا ها ودي خرجت معنا شابه البنات. كمل نعاود نرجع معكم.